لا حول ولا قوة إلا بالله. هذه كلمة حق يا ناس. وصلنا لزمان البعض فيه يمدح بشر وكأنه يرفعه إلى مقام الإلهية. واحد يخرج يقول عن هذه المانع أنه يعبدها عبادة. ألا تخاف الله؟ أقسم لكم بالله لو ربي حل العبادة لغيره لعبد هذه المانع عباده، ولكن الله قد حرم أن يشرك به. ولو ربي جعل الصلاة مقبولة على أي اتجاه لا وجه قبلتي مصر إجلالا لهذه المانع حين ساكن. هذا الكلام شرك بالله العظيم. من يقول مثل هذه الأشياء فهو مشرك صريح، صرف أعظم حق لله وهو العبادة لغيره. والمشرك يجب أن يؤدب ويوقف عند حده، على أن هذا ليس مجرد غزل ولا بالغة، بل اعتداء على التوحيد الذي هو أساس ديننا وإسلامنا ومبادئنا. أنا أقولها واضحة، المدح له حد، الحب له حد، الغرام له حد، لكن العبادة لله وحده لا شريك له. كل من يتاجر ويقول مثل هذه العبارات فقد أساء للآداب مع الله، ووجب على المجتمع أن يوقفوه عند حده ويؤدبوه حتى لو يتجرأ غيره على نفس الضلالة. تذكروا كلمة واحدة فقط قد تهوي بالإنسان في جهنم، فلا تلعبوا بدينكم ولا تمزحوا بعبارات تحمل الكفر والشرك. مثل هذا الأشياء، مثل هذا الشخص، أين أهله؟ وأين ربعه؟ وإن من يسمون أنفسهم مسلمين؟ ليش ما يوقفوا عند عده؟ ليش ما يربطوا أبوه داخل السجن؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. لو هو عندي أمامي واحد يطرح له نصع للجهال ويدي بنادق ويعلمهم النصع براسه، نتمانع هذه؟ على اللي يشجعوني مثل هذا الشرذمة الذي ما عندهمش مبادئ ولا إخلاق ولا إسلام. وصلوا هذه الرسالة إلى هذا الهين الذي ولا عند أهله، إذا كانوا مع أهل صدق، وإذا كانوا مع ربع صدق. وصلوا هذا الفيديو لهم عسى أن يتحرك عندهم الغيرة، أو تتحرك عندهم النخوة الإسلام، ويضبطوا حقكم هذا الهين الذي ما بش معه التربية. والسلام عليكم ورحمة الله.